رشدي بالقاسم نقول له راهو كي تحب تعمل buzz في تلفزه. اي لا لا، معايا، خليك معايا. لا لا، بالحق رشدي صديقي وكل شيء، فهمت؟ اما تعدى مع نوفل تقول زعما خاطر affiche انا وياه، قلت انا نحب l'affiche نتاعي انا اكبر، خاطر انا نشطح ونغني وهو يشطح هكا ويمشي يحكيها باش يعمل buzz. نقول له اعمل buzz بخدمتك. déjà انت تبعتني في ال live وشطحت، ومني انا من ال live هذاك خدمت برشا على خاطر عملت ال buzz، normalement تشكرني مش تجي ضدي في قناة التلفزيه. نوال غشام. نوال غشيم زاد كيف كيف، كي تحب تعمل buzz لغنيتها وتعمل تسويق ما تجبدش نرمين صفر، خاطر هي déjà قاعدة تخدم على ال buzz. عملت اغنية اسمها نحبه بالقوي وقالت انا قصدتها الحكاية ذي. باهي، الارماستا وسي المهف. نحب نشكرهم برشا بالحق، خاطر ساعات تمشي العبد يعطيك اغنية ويخمم كان في الفلوس وكل شيء ويخليك. هما قعدوا معايا الفترة الكل، يعني بالتليفون اعمل هكا اعمل هكا. حتى في البلاتو حسيتهم. ليه والله بالحق خواتي قداش فرحانة فرحانة على خاطر شوف الرجال اللي تعاملت معاهم جاو ضدي. تعاملت المرة دي مع رجال بالحق. جولة جولة.